عليكم مشاهدين ديالي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير. تمنيتكم كلكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحيحه جيدة ان شاء الله. غادي نبداو. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله. اول طلبية ديال السفوف اللي هو السلو، اللي هو الزميته، كل واحد شنو كيقول له. واحد الاخت راها شافت السلو ديالي وذاقته وعجبها، دابا قالت لي تصاوبي ليا سلو. دابا غادي نصاوبو ليها كما كتشوفوا معايا. غادي نبداو بالدقيق هو الاول. ها هو كيلو ديال القمح العادي، ماشي الحرش، داك العادي رطب. انا كنصحكم بهذا الرطب، ماشي الحرش، على حقاش الحرش راه كيجي شوية في الحلق، انتم عارفين خص يكون السلو، خصو يكون رطب ويكون زوين حتى في الماكلة كيجي زوين. هانتوما دابا غادي يتحمر. انا دابا غادي نديه للفران. كاين كيلو ديال الفوص، ها هو. كاينه الملحة، ضروري الملحة دابا ان شاء الله تنخلطوا بها قرفه كما كتشوفوا. ها هو اللوز، ها هو غليظ. هذا غادي نفسخو، غادي نديرلو الماء طايب وغادي نفسخو وغادي نحمرو في الزيت. هذا ها هو شوية رقيق، غادي يتحمر بالقشور ديالو. هذا الجنجلان غادي يتغسل وغادي يتنقى من طبيعة الحال. هذه الزيت نباتيه، ضروري فين يتحمر لينا اللوز. كاوكاو البلدي كما كتشوفوا، هذا الحمار تا هو غادي يتحمر تا هو في الزيت بالقشور ديالو. ربعه ديال الزبدة، كاينه حبه حلاوة والنافع على حسب، ما خصكمش تكثروا منهم كيجيو شوية زهامين. هانتوما غير القياس عندي. هانتوما اللوز داك الغليظ على حسب التزيين، كل واحد اللي بغى يزين به بحال دابا هكايا، اللي ما بغاش هو حر. دابا كيجي عندكم شي واحد ولا كتبغيو ديروا شي حاجة زوينة وتحطوها زوينة، وحتى نتوما ليكم اصلا بطبيعة الحال اللي بغى شي حاجة العين اللي كتشوف وكتاكل، ماشي الانسان بحال دابا كيتشهى الواحد هكايا تكون شي حاجة زوينة وتكون متقونه مزيان. ونتمنى والله تعالى وتبارك يا ربي ما تحشمناش. وان شاء الله غادي كما قلت لكم غادي نحمر هذا. اللي بغى يحمرو في المقله اللي ما كتلتصقش يحمرو، اللي بغى في الفران. انا دابا غادي نديه الفران ديال الزنقة ان شاء الله باذن الله، وديك الساعات غادي نرجع لكم ان شاء الله باذن الله. وهانتوما كما كنقول لكم الجنجلان ضروري يتغسل، كتكون فيه الغبرة، كيكون فيه الدواء، كيكون فيه، ضروري يغسلوه، ضروري يتغسل. انا كنصحكم غسلوا الجنجلان وكيتنقى مزيان بطبيعة الحال. هانتوما مالين الخير. الزيت النباتية كما كتشوفوا راه ضروري كنقليو فيها وكتكون صحية، على حقاش الفيتامين ديالها كلشي كيهود في هذا ديال الزيت ديال اللوز كيهود فيها. بطبيعة الحال غادي نخلطوا بها. الزيت البلدية راه شوفوا راه كتجي زهيمه بزاف، وراه ما كيقدوش ياكلوه لا الدراري لا والو. هانتوما عرفتوا الدراري ديال دابا ما كيقدروش ياكلوا الزيت البلدية. الزيت البلدية راها زهيمه بزاف، والزيت النباتية كتجي من طبيعة الحال كتجي كيهود فيها الزيت ديال كتقلى هذاك اللوز وكاوكاو، راه ما كتجيش باينة نهائيا، وكيجي فيها ريحه ديال اللوز، كتجي كلها لوز. ولا بحال دابا خصكم الزيت، بحال دابا خاصكم تزيدوا باش تخلطوا، ولا ديك الساعات غادي تزيدوا الزيت النباتية وغادي تخليوها تسخن مزيان بحال اللي غادي تقليو الفريد، باش ما كتبقاش فيها بحال دابا ما كتبقاش لا زهيمه لا والو. هانتوما انا دابا كنسلق اللوز وخدا شي شوية ديال الضبابه. هانتوما كنسلقو باش دغيا كيتفسخ. وكما قلت لكم كاوكاو غادي نقليه في الزيت النباتية، وجنجلان غادي نحمرو ملي كيتغسل. دابا صافي عليه، دابا غنطفي عليه البوطه، لقاش غير غلا هكا وخليوه حتى يبرد باش كيبغي يتفسخ. ها كاوكاو حتى هو كيتحمر، غير ما تغفلوش عليه، تيتحمر بحال اللون ديال اللوز. ديك الساعة تحيدوه، ملي غادي ينشف غنطحنوه بالقشور ديالو. قلت لكم ها اللوز ها هو، هذاك نص كيلو الاخر غادي نفسخو، وهذا هو غيتقلى في الزيت، حتى هو غيطحن بالقشور ديالو. هذا ها هو اللوز، هذا اللي فسخت، ها هو درتلو الزيت بوحدها باش كيعطي داك اللمعة ديالو. حاولوا ديروا له الزيت النباتية بوحدو، ما ديروش هذيك اللي قليتو فيها، باش ملي غادي يتذهب ما يكونش فيه، حقاش هذيك الاخرى كتحمر، هذيك الزيت الاخرى. انا كنوريكم كلشي بالتدريج. كتشوفوا دابا انا غادي نحمر حبه حلاوة، غادي نحمر النافع، غادي نحمر جنجلان، وديك الساعات غنبين معكم كلشي ان شاء الله. كلشي غادي نبينوه وغادي نخلطو كلشي بعضياتنا ان شاء الله يا ربي. غنمشي دابا على هاد الطريقة، غنحمر كلشي وعلى بوطه مهيله، بقاو تنقصوا بحال دابا النار شوية باش كيتحمر على خاطرو، باش ما كيجيش مخطوف هكايا ولا كيجي بحال دابا حار ولا شي حاجة. الا مشيتو تا حمرتوه بزاف راه كيجي فيه ديك الحرورية. بحال دابا خصنا نحمروه غير شوية، غير يذهب واحد شوية. ها هو دابا اللوز الاخر اللي خليته بوحدو، ديك نص كيلو بوحدو. ها هو دابا هذا غادي نهامشو، الاخر غادي نطحنو، غنطحنو مزيان، وهذا غادي نهامشو من بعد ما قليته في الزيت. ها نتوما شوفوا التحمار ديالو كي كيبقى مذهب. دابا كما كتشوفوا انا غادي نبدا نطحن، غادي نطحن دابا اللوز بقشوره. ها نتوما غادي ندير معاه المسكه الحرة، ها هي المسكه الحرة غادي تطحن معاه باش حتى هي تطحن مزيان. دابا غادي نبدا نطحن كلشي، غنطحن دابا الجنجلان، غنطحن النافع، غنطحن حبه حلاوة، كلشي داكشي غادي نطحنو. واللي غادي يبقى هكايا بلا طحين وغيبقى غير هكايا مصوب شوية مهمش غادي نخليه. بسم الله على بركة الله. من بعد ما طحنا كما كتشوفوا هاد التوابل هادشي كلشي، ها هو نافع وحبه حلاوة، ها هو الجنجلان خليت صحيح، عندي سكر glacé. دابا ملي غادي نبغي نصوبو غادي نغربلو على حسب دوك الحبيبات باش كيلتجم داكشي مع الدقيق ومع هادشي. ها هو الجنجلان مطحون، ها هو الدقيق ديال القمح كما قلت لكم العادي، ماشي داك الحرش، داك العادي. ها هو دابا محمر، شوية د المليحه، ها هو الفوص حتى هو محمر ومغربل، كلشي هادشي مغربل. خلاص هذا اللوز ها هو خليناه للتزيين. هذا كاوكاو ها هو مطحون هانتوما، هذا اللوز مقشور ومطحون، هذا اللوز مهمش ها هو، شفتوا كيفاش كيجي. ها هو عندي الزبدة مذوبه، عندي هنايا هاد الزيت نباتيه اللي قليت فيها اللوز وقليت فيها كاوكاو. ها نتوما كيتبدل اللون ديالها، شوفوا العادية، ها نتوما بحال هكا قليت فيها. ها نتوما على حسب داك الفيتامينات وداك الشيء ديال اللوز وديال الكاوكاو وكلشي داك الشيء كيهود فيها. ما يمكنناش غادي نديرو شي حاجة وحده اخرى باش نخلطو. وكما قلت لكم الزيت العود راه انا براسي ما ناكلهاش، كتجي زهيمه بزاف في السلو، ما كيجيش فيه الماكلة، كيجي شوية، وحتى الدراري ديال دابا ما غاديش ياكلوه. ها كيجي هذا بحال اللوز، ها كيجي المذاق ديالو بحال ديال اللوز وكاوكاو وكلشي، والزبده مذوبه ها هي، وعندي القرفه والكوزه والمسكه الحرة. راني شفتوني كما راني اسمحوا لي ما وريتش معكم الكوزه، حتى هي سخنتها شوية. وهرمشتها واحد شوية وطحنتها غير كتطحن. دابا هادشي كامل حنا غنخلطوه في شي حاجة، غادي نوريه معاكم ان شاء الله باذن الله. شوفوا بسم الله، غادي نخويو الدقيق. الا جاتنا هاد القصعيه هكايا شوية، غادي الا جاتنا بحال دابا هكايا ما غاديش تخلطنا مزيان، غادي نحاول نديرها في شي بانيو. راه تبارك الله القوام كيجي كثير بحال دابا هكا، ما غاديش تقدنا. غنشوفوا على حسب نتوما. النافع، حبه حلاوة، القرفه، نديرو معلقه كبيرة حتى المعلقة ونص، هذه مليحة ضروري مليحة. هاد اللوز هذا حتى نحاول غادي نخلط عاد ديك الساعات غادي نديروها، كلشي غنبينو معاكم. هاد الجنجلان كنلوحو كامل هكا. غادي نحاولوا بسم الله على بركة الله، غادي نديرو بحال هكا، غنبقاو نديرو بحال هكا بحال هكا بحال هكا باش نخلطو كلشي. راه دابا ما قداتنيش هاد القصايه، دابا غنحاول غادي نجيب بانيو وغادي ندير فيه هادشي هذا باش نحاول حتى غندخل الدقيق وندخل كلشي. دابا غادي نغربل دابا سكر glacé، عاد ديك الساعات غادي نكمل. دابا ها نتوما غادي نغربلوه على حسب. ها نتوما ها هو وريتكم كلشي باش على حسب هاد الحبيبات هادو باش ما يبقاوش. ها هما كما كتشوفوها ما قدتنيش هذيك القصايه، مع دابا تبارك الله ملي كيطحن القوام كيكثر كيولي تبارك الله كثير. غتحاولوا حتى غادي تصووه مزيان، تخلطوه وتقديوه بحال هكا. هادشي غير المبتدئات، اما تبارك الله كلشي كيعرف يصوب الصفوف. هانتوما كما قلت لكم راه السيدة اللي كنصاوب لها دابا ال commande ديالها فايته ضيقاها عندي وعجبها، دابا كنصاوبوا ليها ونتمنى يكون ينال الاعجاب ديالها. كما قلت لكم راه سكر glacé على حسب الذوق، اللي بغى عاوتاني ما كياكلش السكر بغى يصاوبوه هكايا، يصاوب غير شوية ديال الدقيق ويصاوب القوام ديالو. دابا غنمشي على هاد الطريقة هكايا. دابا غادي نديرو نخويو الزبدة، بسم الله. غادي نخويو دابا الزيت النباتية. دابا غنبقى كنخلط هكايا، نخلط بشوية بشوية. انا كنخلط بيديا، انا ما كنخلط انا بشي حاجة واحدة اخرى، انا كنخلط بيديا باش كلشي كيولي ضروري هو خصو اليد باش كيلتجم مزيان. نبقى نمشي هكا على هاد الطريقة. الا خصني بحال دابا هكايا الزيت غادي نزيد بحال دابا. الا كملات لكم ولا بغيتو بحال دابا طيبوها طيبوها وزيدوا كملوا بها. دابا غنمشي على هاد الطريقة حتى غادي نصاوبو مزيان هكايا، غادي نوريكم الشكل النهائي ديالو. كما كتشوفوا ها نتوما، شوفوا تبارك الله ها نتوما. دابا غنصوب اللوز المهمش باش كتجي فيه ديك المذاق ديال. دابا ملي كتبقاو كتاكلوه كيجي داك المذاق ديال اللوز، راه كيجي تبارك الله غزال. الشكل النهائي ديال السفوف واللي هو السلو ديالنا ها هو وجد. ها هو شوفوا كيفاش الشكل النهائي ديالو تبارك الله كيفاش جا. ها كتديري فيه الشكل اللي بغيتي بحال دابا. لا بغيتو ديروا فيه بحال الشكل ديال La Vache qui rit، بغيتو تزوقوه بحال هكايا. هانتوما شوفوا كي كيبان معسل تبارك الله ومعلك. هانتوما كنتمنى ينال اعجابكم وينال اعجاب الاخت اللي صوبتوا ليها. ها هو اختي، ها هو السفوف ديالك، ها هو بالصحة والراحه، وكنقدموا لداخل وخارج الوطن حتى هما يسمحوا لينا اللي كتوحم. ها هو بالصحة والراحه، وكما كتشوفوا شوفوا تبارك الله كي داير. ها نتوما، ها بسم الله، ها نتوما شوفوا تبارك الله، ها شوفوا كي داير. ها هو شوفوا تبارك الله الشكل النهائي ديالو كي داير تبارك الله، شحال معسل. ها نتوما شوفوا كي داير تبارك الله، ولا القوام ديالو ولا كلشي ديالو كي داير. هانتوما حنايا راه فاش كتولد بحال دابا النفيسة ولا هكا كنقدموه، كيكون بحال دابا عندكم شي واحد بزاف كثير تبارك الله كتقدموه في الطباصل ديالكم، واللي بغى بحال دابا يديرو في طبيصلات صغار يديرو في طبيصلات صغار. ها هو كنقدموا لكم بالصحة والراحة ثاني مرة، وكنقول لكم بارك عواشركم بالصحيحه والسلامة باش تمنيتو ان شاء الله. وما تنساونيش من ال partage، ما تنساونيش من les likes، وشكرا لكم بزاف بزاف على المشاهدة ديالكم. وكنتمنى لكم تبقاو ديروا ليا les likes. الله يرحم لكم الوالدين، والله يرحم الوالدين اللي دار les likes واللي ما دارش les likes الله يرحم له الوالدين. وشكرا لكم بزاف بزاف، وكنتمنى لكم السعادة وراحة البال، وهذا رمضان ان شاء الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحيحه والسلامة وباش تمنيتو ان شاء الله، وعقبال شي حاجة واحدة اخرى ان شاء الله باذن الله.